قصة بينوكيو وجيبيتو. كان واحد الراجل كبير سميتو جيبيتو، خدام نجار. واحد النهار صنع واحد اللعبة ديال الخشب وسماها بينوكيو. منين كملها، اللعبة تحركات وبدات كتهضر بحال شي ولد صغير. جيبيتو فرح بزاف وقال ليه: خصك تمشي لقرايتك وتولي ولد مزيان. بينوكيو مشى من الدار، ولكن ما مشاش القراية ديالو. تلاقى مع واحد الحفلة وبغى يتفرج، ومنين كذب النيفو ولا كيطوال. تعلم باللي الكذوب ماشي مزيان، ووعد الجنية يكون ولد مزيان، ولكن كان باقي صغير ومازال كيدير الأغلاط. من بعد وهو ماشي، بينوكيو تلاقى مع واحد القطة وواحد الثعلب، داروا راسهم زعما باغين يكونوا صحابو، وقالوا ليه: زرع الفلوس اللي عطاك جيبيتو في الارض وغدا يخرجوا لك بزاف ديال الفلوس من تما. بينوكيو تيقهم، ولكن صدقوا غير كيكذبوا وداو ليه فلوسو كلها وهربوا. جات عنده الجنية الزرقاء وعاوناتو وقالت ليه عاوتاني: كون ولد مزيان. بينوكيو تلاقى مع صحاب جداد ومشى معاهم لواحد البلاصة سميتها بلاد الألعاب، كلشي فيها لعب وفرحة، بلا قراية بلا قوانين. دازوا الأيام وبداو الدراري كيوليو حمير. بينوكيو خاف وفهم الغلط اللي دار وقرر يهرب ويرجع للطريق الصحيح ويمشي لقرايته. بينوكيو تلف وجا واحد الراجل شرير دفعو في البحر، وهي تلقاه واحد الحوتة كبيرة وبلعاتو. منين سمع جيبيطو هاد الخبار، شد واحد ال bateau ومشى يقلب عليه. بقى كيقلب حتى بلعاتو نفس الحوتة. تماك في كرش الحوت تلاقاو بجوج وفرحوا، داروا خطة وخرجوا من كرش الحوتة. من بعد بينوكيو ولا ولد مزيان ديال بصح، حيت ولا شجاع كيسمع الهضرة وكيبغي بابا ديالو بزاف. منين وصلوا، جات الجنية الزرقاء وشافت باللي بينوكيو ولا ولد مزيان شجاع وكيسمع الهضرة، وفي هذيك اللحظة حولته لولد حقيقي من لحم ودم وما بقاش ديال الخشب.